وبركاته. عدنا عليكم من جديد ونرجو منكم الصلاة على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المرة الماضية كتبنا عن الرز، والمرة هاي نكتب عن المعكرونة. والله لو سمحت هنا قدم، بدك تجي جاي على المعكرونة. هاي معكرونة وهذا رز. لا ما تقولوا لي هذا الرز كتبنا عليه مرة ثانية، أولي سوينا حلقة واحد، حلقة عن الرز، وهذا زبون يريد اسم، يعني شو اسمه اللي بدك اياه؟ حسن؟ حسن، والله لو سمحت لجي حاول نجيبه، يعني حاول تجيب لي اياه. هذا حسن، هنا قلب اسود، هنا حرف خطيبته. هنا قلب، هاي المعكرونة، هاي احد نكسرها، سوينا قلب هنا. وين البلورة؟ هاي البلورة، صورنا هنا البلورة، هاي البلورة حطها بالزبغ هذا موجودة، وهنا نحط الزئبق. شوف والله، شوف بعينك، ما يقول زبون حسن. كبرت بعدين، كبرت. وهنا والله قطع، هذا القطع قطع به سلسال كمان. حاول تصور اللي جاي والله. هيا حسن، هنا حرف الآ حسن، احنا نعلقها بالتاحة. ايش هاي النار؟ اللي بده يتعلم خبرني حتى اعلمه، او اي واحد بده اسم، اسمه اسم الغالي عليه، نسوي له حبة رز ونبعث له اياها وين ما كان اتصل. هاي البلورة هلا سكرناها، هاي سكرناها. شوف هاي خليه يجيبها حسن، شوف انا اجيبها هيك هيك، راح نحط لها سنسال. تمام. هذا السنسال، حاول بس تخلص الحلقة تجيب لنا الرز والله بعدين. هذا السنسال سكرها هنا. صار عندنا طوق، وهذا هنا على الرز. تعال والله الرز هنا، هنا حطيناها بالرز. حسن شوف حاول تجيب لي اياها. هاي المعكرونة، واي واحد بده حبة رز يتصل علي وانا على اليوتيوب، ونرجو منكم الصلاة على محمد، هذا اهم شيء، وتعمونا بلايك واشتراك. لسه طلع ما عندنا مشتركين حوالي 300، نريد على 1000 ان شاء الله يرزقنا ووفقنا. شكرا لكم. اوكي.